السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في قصة جديده. هذه واحد القصة صيفط لي واحد الشيفور البارح ملي كان باقي خدام مازال ما تعلمش. قال لك وقع المشكل بينه وبين ولد ال patron اللي خدام معاه. قال لك داك ولد ال patron قال لك محيح في ال chantier، نهار كيجي ال chantier نهار كحل، ديما يتخاصم مع هذا، يطرب مع هذا، يسب هذا ويغوت هذا، حتى واحد ما يقدر يهضر معاه. قال لك مشى للحبس شحال من مرة وفكو ال patron بالفلوس، شحال من مشكل عنده فكو ال patron بالفلوس. قال لك مرون الدنيا، غير كيجي ال chantier كيرون الدنيا. ايوا قال لك بقينا خدامين، قال لك انا خدام بالبالا. قال لك واحد النهار بقيت كنحيد واحد ال caillasse بالبالا وجا عندي. قال لك انا قصيور وضعيف وحقرني. قال لك جا لعندي بدا كيوريني ماشي هكا كيخدموا الناس، راه هكا كيدفعوا هكا. قال لك وشد البالا وبدا كيخدم كيوريني كيفاش نخدم زعما. قال لك ما قلت له والو خليته. قال لك شوية بدا كيسب، انا على بوها خدمة، انا على بوها الخدامة بحال هادو. قال لك ما هضرت معاه. قال لك شوية سب ليا الوالده، قال لي الله ينعل دين امك ودين امك. قال لك ملي سب ليا الوالدة دفعتو. قال لك دفعتو وهز البالا وعطاها ليا للراس، ضربني بالبالا. قال لك نط ليه وطربنا بالبنيه. قال لك فرقونا الناس، قال لك فرقونا الناس صافي راه جروني الناس فكوا القضية. قال لك شوية جاي ليا عاوتاني ضربني بواحد البنية وبدا كيسب عاوتاني. قال لك فرقونا الناس عاوتاني. قال لك شي نص نهار وحنا كنطربوا. قال لك فرقونا الناس وبقيت تبردوا الناس حتى كل واحد شاد بلاصتو. قال لك وانا نهز ديك البالا مشيت ليه direct وانا نعطي فوق الراس. قال لك اقسم بالله ديك البالا الا تعوجات فوق الراس ديالو. قال لك الراس ديالو والله الا تبوع الدم، الضربة اللي عطاه. قال لك الراس ديالو ولا العين ديال الدم صافي. قال لك طاح وسخف والدمايات غادي تحت منه. واش غنديرو؟ قال لك عيطوا لخوه. جا خوه، امالكم شكون اللي ضربو؟ قال قلت له انا اللي ضربتو ولكن تعدى عليا ما بغاش يبعد مني. قال لك ما تيقنيش داك الخو واش انا اللي ضربتو، مع قصير وضعيف. قال لك ما تيقنيش، كيقول لا شكون اللي ضربو؟ قال لك كنقول لي انا اللي ضربتو صاحبي، تعدى عليا ضربتو. قال لك ما تيقش، لا ماشي انت اللي ضربتيه ما يمكنش وانت ما تقدرش تضربو. قال لك كيقول له اقسم بالله انا اللي ضربتو، هاد الناس شاهدين انا اللي ضربتو، انا قلت لك انا اللي ضربتو. قال لك حتى قالوا لي الناس راه هو اللي ضربو، راه تناقشوا وراه هو اللي ضربو. قال لك جات l'ambulance داتو ومشى للسبيطار. قال لك فاقد الوعي. قال لك في العشية مشيت انا والعشير ديالي واحد الخدام اخر. قال لك عيط لنا خوه، مشينا لعندو قال لنا راه مني كون فاق راه غادي يقتلك، دارك الله خير ما فاقش وسير غبر وخلصهم داك خوه. قال لي راه الا مشيتي تبقى في الخدمة حتى يرجع راه غادي يصفيها لك. وفعلا قال لك كون ما طاح ديك الساعة ملي ضربتو قال لك غادي يصفيها ليا ما كيحنش. قال لك شدنا الخلاص ديالنا انا وداك العشير ديالي، هزنا الحوايج ديالنا مشينا خلينا في السبيطار. قال لك تواصلت مع الدراري خرج من السبيطار ما ماتش. وشوف انت فين وصلوا التفرعين ديالو وكان غادي يقتلو هذا راه حفظوا الله. قال لك راه كيدخل لل chantier كيرون الدنيا، غادي على رجليه يمشي لهاد القند ويتخاصم مع هذا يسب هذا. قال لك كل شوية تكلمه من يرجع من السبيطار. وهذه هي القصة ديال اليوم. بنادم ديما الحقره خايبة، حاول ما تحقر حتى واحد، راه الحقره خايبة، راه العود اللي تحقرو غيعميك شي نهار. وهذه هي القصة ديال اليوم الاخوان، وكنتمنى تعجبكم. واللي بغى اللي عنده شي قصة بغى نبارطاجيها في الصفحة باش يستافدوا منها الناس، شي واحد وقع له شي قصة ولا هذا يصيفط ليا باش ندوزها لهم. مرحبا وتحياتي للجميع.